عسلامتكم الناس الكل ومرحبا بكم في cuisine فوفا. والمرة ذي دبارتي سهلة، البيتزا متاعي البنينة اللي نعملها بمكونات و astuces انا نعملها في الدار تجي بنينة على الاخر. خذيت لهنا قبل كل شيء ندلل عليكم في ال j'aime وال commentaire وتزيدوا تصليوا على سيدنا محمد. المكونات نتاعي هي كيلو فرينة عليها sachet متاع خميرة متاع خبز، مغرفة صغيرة ملح، مغرفة كبيرة متاع سكر، ونلمها بالماء الدافي حسب الماء. انا والعجينة متاعي نحبها العجينة طرية ماهيش العجينة اكا الكاسحة. هنا زدتها شوية زيت وقعدت كيف كيف نخلط فيها باش نخليها ترتاح شوية ماهيش برشا، ومن بعد نفرشها في البلاتو متاعي، نرش عليها شوية متاع زعتر وال sauce tomate متاعي طايبة بنينة تهبل بالكليل والزعتر، ومن بعد نحط المكونات اللي تحب انت تحطها. صدقني تحطها في four على 200 درجة مدة 20 دقيقة ولا حتى اقل انت وال four متاعك.